يا شباب صلوا على النبي. السعادة والأنس والراحة والطمأنينة الله أنها في العيش مع الله سبحانه وتعالى. ولهذا يقول الله جل جلاله: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إذا تبغى السعادة والأنس والضياء والله إنها في هذه الآية. والله لن تسعد ولن تهنأ إلا بالعيش مع الله سبحانه وتعالى. ولهذا حينما عرف الله نفسه قال: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أتدري من هو الله؟ وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أتدري من هو الله؟ ألم يعلم بأن الله يرى وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. إنني معكما أسمع وأرى. هذه السعادة، هذه الأنس، أن تعيش مع الله كما أراد الله. والله يا حبيبي الغالي إن الله ما خلقك إلا ليسعدك، ولا خلقك إلا أن تعبده، فإذا عبدت أسعدك وجعل مستقبلك مشرق وتنتهي أحزانك وهمومك ومعاناتك في هذه الدنيا. لهذا يقول الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله ما أجمل القرآن وما أجمل العيش مع الله سبحانه وتعالى. ولهذا يا شباب إذا كنت تبحث عن السعادة ففتش عنها في القرآن، وفتش عنها في الصلاة، وفتش عنها في المحراب، وفتش عنها وانت ساجد. والله يا حبيبي الغالي إنك تعجب من أناس يبحثوا عن السعادة في غير طرقها. ولهذا يقول الله إن الناس كلهم في هلع، في توتر، في انزعاج، في كآبة إلا المصلين عرفوا الله وعاشوا مع الله واطمأنت قلوبهم مع الله سبحانه وتعالى. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. نعم يذنبون، لكن مستحيل يترك الصلاة، لأنه يعلم إذا أذنب وأخطأ ثم عاد إلى الصلاة يتبسم من جديد ويفرح من جديد. حبيبي الغالي ترى كل لحظة هم وغم وضيق وشقاء واتباع لشهوات كلها لحظات ابتعد فيها عن الصلاة. يأتي الجواب القرآني فيقول الله: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. ما اتبعوا الشهوات إلا عشان ما ضاعوا الصلوات.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. الخسران لمن أضاع الصلاة، الشقاء لمن أضاع الصلاة وبعدها اتبع الشهوات، فسوف يلقون غيا. والله أنك تبغى الوظيفة وتبغى السعادة، تبغى مكان مرموق يليق بمقامك، وتبغى الرزق، تبغى المكان الذي يليق بمقامك، تبغى تجتاز كل اختبارات والقدرات. أبشر بالخير. يقول الله: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. ما دمت مصليا نحن نرزقك المستقبل المشرق، الحياة الطيبة، السعادة، عشان انك تعرف الله وتصلي. أبشر حبيبي الغالي، أي سعادة وأي أنس وأي مستقبل مشرق تبحث عنها في يوم تشرق فيه شمسه وأنت لم تصلي الفجر في جماعة، حتى بكل هدوء وكل أدب، أنت تروح عند أبوك وتقبل قدميه وتقبل كفه، وتروح عند أمك تقول يا أمي، وتقبل قدميها أيضا تقول يا أمي. أشوف عندكم همة وعندكم إرادة وعندكم قوة، توقظون الساعة 7 أروح أداوم. أين همتكم؟ أين إرادتكم الساعة 5 وأنا على موعد مع الله سبحانه وتعالى؟ حينما تسمع هذا المنادي ينادي: حي على الصلاة، حي على الفلاح. هذا المنادي يناديك أنت وأخوك، لا تلتفت يمنا ولا يسرى، أنت على موعد مع الله سبحانه وتعالى. السعادة، كل السعادة، أجمل هيئة لك وأنت ساجد. ولهذا إذا كنت طفشان وزهقان وضاقت عليك الدنيا وضاقت عليك نفسك، يقول الله: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ضاقت عليه الدنيا، أغلقت الأبواب. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. وش الحل وانا اخوك؟ الحل بسيط، الحل يليق بك وانا اخوك. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. والله الصلاة هذه من أسباب تفريج الكربات. ذكر الله قصة يونس بن متى فقال: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. قال ابن عباس رضي الله عنهما ترجمان القرآن: فلولا أنه كان من المصلين. تبغى ربي يقضي مآربك ويفرج همك، صل كما أراد الله، اعنس بالله. والله يا شباب كم من مكروب نفس الله كربه وهو ساجد، كم من تائه حيران لا يدري أين يسير فرج الله ودله وأرشد وهو ساجد. كم من شاب يقول والله أني في صراع مع نفسي، كيف أتغلب على شهواتي، كيف أحترم ما بيني وبين الله. تقول له بكل هدوء صل. والله أذكر يا شباب قبل تقريبا 4 سنوات كان عندنا برنامج ثقافي في سجن أبها العام، وزعت استبانة على السجناء. أول سؤال: قبل أن تسجن كيفك في الصلاة؟ كيفك مع الصلاة؟ واحد يقول كنت لا أصلي، الثاني يقول مرة أصلي مرة ما أصلي. حبيبي الغالي، ترى كل قصة وراء قضبان السجون
وراء تخلف عن صلاة. كل القصة وراء قضبان السجون وراها بعد عن الله. كل القصة وراء قضبان السجون إلا ما شاء الله وراء تهاون واتباع للشهوات. من أخوك كم تنفس مكروب، كم فرج الله عن كل أحد وهو ساجد. والله لو لم يكن من لذة السجود إلا أن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد لكفى. هذه سعادة، هذه أنس. أنت وأنت ساجد بأمر الله ستودع أحزانك وهمومك ومعاناتك. بس حبيبي الغالي، بعض الشباب ترى جرب كل شيء، لكني أقبل رأسك وأقول حبيبي الغالي واسجد واقترب ربع ساعة 5 دقائق، جرب لذة السجود، أسمع الله صوتك، الله يفرح بك، الله جل جلاله قد يبتليك حتى يسمع أنينك وانكسارك بين يديه. حبيبي هذا شاب حكم عليه بالقصاص. القصة هذه قدام 4 سنوات ونحن في البرنامج الثقافي في سجن أبها العام. شاب كان في العنبر المثالي، حكم عليه بالقصاص. زرناهم يا شباب، كنت أسألهم معه، قال والله يا خادم حكموا علي بالقصاص. قلت أسأل الله أن يفرج عنك وعن كل مكروب وما يسمع، لكن أبشر وأمن. طبعا هي قضية، لكني أعلمك شوف كيف صدق اللجوء مع الله والصلاة والدعاء والقرآن. ما بتفلسف عليك زيادة، القرآن موجود، الحل في أيدينا لو وافقنا من غفلتنا. ترى كل مشكلة يا شباب حلها بالقرآن، ترى كل سؤال حائر جوابه في القرآن. بس فتش أنت في القرآن، فتش كل جرح غائر في حياتك علاجه في القرآن. لكن مشكلتك أنت ما تناولت القرآن، ما عشت مع القرآن. هذا الشاب يا شباب يا جماعة افهموا يا جماعة، حكم عليه بالقصاص صك، لكن المدبر هو الله، المغيث هو الله، الذي يعينك، اللي يسمع أنينك وأشجانك ويبددها هو الله. قلت له يا سيف أنا معك الآن تقريبا أسبوعين برنامج ثقافي، والله إني لا أملك لك لا ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، وأن أسعد إنسان وأسعد شخص من سلم قلبه إلى الله حتى لو حكم عليك بالقصاص، وأن أسعد إنسان من وجه وجهه إلى الله، لأن الله يقول ومن يسلم وجهه إلى الله، ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. وهو محسن أي موقن بأن الفرج من الله. نعم أنا تهت، أنا أذنبت، أنا وقعت في المحذور، لكني عدت إلى الله، لكني أعرف أين الله سبحانه وتعالى. الله يناديني، الله يفرح بتوبتي، الله يريد أن يتوب علي. الله جل جلاله يناديك كل ليلة، الله يناديك أنت رغم الغدرات والفجرات والذنوب والمعاصي، يناديك نداء متلطف كل ليلة، فيقول هل من سائل فأعطيه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. آخر الليل أين أنت؟ أين دمعاتك؟ أين دعواتك؟ الله ما في واحد جالس أو متكلم أو في سيارته إلا وعنده من الأشجان والهموم والأحزان ما يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. طيب حبيبي الغالي، الباب مفتوح، المجال مفسوح، الحبل ممدود. شفت كيف قصة سيف يا شباب بدأت أحداثها الآن. قلت له يا سيف كيف أنت القرآن؟ قال بشرك إني أختم القرآن. قلت والله ليس غريبا عنك أنك تختم القرآن، لكن سؤال، هل نحن نتدبر القرآن؟ أنا عارف أنك تصلي وما شاء الله تبارك الله، والله إن الله سيفرحك بهذه الصلاة وبطول السجود، ستفرح ستسعد،
وأنت في الصف الأول وأنت قانت وساجد آناء الليل، الله أن تفرح بالصلاة. طيب، قال والله أني أقرأ القرآن. قلت ليس غريبا عنك أنك تقرأ القرآن، لكن كيف أنت والتدبر؟ أنت مكروب، أنت محزون، أنت تريد الفرج، تريد أن الله ينقذك ويخارجك. الله أن المدبر في السماء، وإن الله قادر يغير الموازين، لأن الله يقول لتعلموا أن الله على كل شيء قدير. قادر يسعدك، قادر يفرج همك، قادر يعطيك، قادر يتولاك، قادر وأنت في سيارتك ذا الحين تشعر بتوتر وانزعاج يربط على قلبك وينزل على قلبك السكينة. قادر. هل تثق في الله؟ هو اللي يليق مقامك أصلا. فقلت له يا سيف والله أنك مكروب وبين 4 جدران وليس لها من دون الله كاشفة، لكن يا سيف أنت تؤمن وتوقن وتصدق أن هذا القرآن شفاء لكل هم، شفاء لكل غم، لكل ضيق، لكل كربة، لكل ذنب، لكل علاقة محرمة، لكل روابط في جوالك أزعجتك، أرقتك، أهلكتك، لكل لحظة ونخوك تشعر فيها بموت بطيء لحياة الروح. ترى حياة الروح مع الله، أخشى أن يموت قلبك وانت حي. ما موت شيء يا حبيب أخوه إلا هذه الذنوب والمعاصي والشهوات، لأن الله يغار على قلبك، الله يغار على قلبك. القلوب التي في الصدور يا شباب، يا شرفاء، يا أوفياء، لم تخلق إلا لحب الله، لم تخلق إلا لتعظيم الله، للأنس بالله، للعيش مع الله. هكذا تحط فيها شيء غير الله تشعر بوحشة، تشعر بضيق، تشعر بكآبة، تشعر بقسوة لا يعلمها إلا الله. بل هناك قلوب ذمها الله جل جلاله، قلوب كالحجارة، بل بعض الحجارة ألين منها. اسمع القرآن يقول الله: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. احذر وانتبه، ولا تظن ان الله غافل عنك. ربي يراك ويراقبك ويشاهدك، الله يسمعك ويعلم، والله يا خواطرك إنه يعرفها، أشياء لم تفكر فيها يعلمها. حبيبي الغالي، سيف ذيب ويفهم، عارف إنه مكلوم ومكروب وبين 4 جدران وليس لها من دون الله كاشفة، لكن علم أن الملجأ بعد الله في هذه الصلاة وفي هذا القرآن. عاش مع القرآن. قلت له حبيبي القرآن إذا كنت مكروب تعيش مع قصة أيوب، مهموم تعيش مع قصة يونس بن متى. يقول الله في سورة الأنبياء: وأيوب
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ويقول الله في سورة صاد: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. يا شباب، قصة أيوب عجيبة. 18 سنة من البلاء، حتى قيل أنه دب الدود في جسده يا جماعة، تساقط لحمه. مع ذلك كل شيء تغير في حياته إلا قلبه لم يتغير. قلوب تعرف الله. ومع ذلك أنت إذا صدقت مع الله ودعوت الله ما لا داعي تسافر بعيد حتى تشوف لك علاج. لا، قال الله عن أيوب: اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ربي إذا تدخل في حياتك وإذا أراد الله لك الشفاء ما يحتاج تسافر بعيد، فرزق قريب عند قدميك. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. لكنك كن كأيوب في الصبر. اصبر على أقدار الله، اصبر على الشهوات. والله أني عارف أنها شهوات وفتن، لكن ألا يكفيك شرفا وفخرا ونخوك أن هذه الأيام أيام الصبر. أنت وأنا لي ولك أجر 50 من الصحابة. الله إنها وقود يدفعك إلى أنك تتصبر وتواجه شهوات الدنيا ومتغيرات الدنيا. أنت ودك والشيطان يبغى والنفس، لكنك تتذكر أجر 50 صحابي تقول لا. وعجلت إليك ربي لترضى. شفت كيف؟ سيف يا جماعة عاش مع قصة أيوب وقصة وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات. نادى من؟ نادى الله جل جلاله. نادى الله الذي يسمع الشكوى ويعلم معاناتك ويعلم ايش في خاطرك ويعلم كل ألوان الغموم اللي مرت على قلبك وما زالت. والله ما يتحملك غير الله. مهما بحت للناس وتشكو حالك للناس، الناس لن يغنوا عنك من الله شيئا، إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. وش الحل؟ الحل من أخوك. ففروا إلى الله، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. سيف يا شباب، سيف يا شباب. عاش مع هذه الآيات في سورة الأنبياء، وعاش مع آيتين في سورة الزمر، وهي قول الله تعالى: أليس الله بكاف عبدا، أليس الله بكاف عبدا ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. شفت كيف حبيبي الغالي؟ كيف القرآن يربط على قلبك ويجعلك تزاحم كل آلام الدنيا حتى لو أنك مسجون أو مكروب أو محزون.
والله يا شباب عاش مع هذه الآيات. قلت يا سيف شوف قصة أيوب كيف 18 سنة من البلاء، تقول لي متى تطلع متى تخرج متى تنحل أمورك، ما لك دخل. الذي يرتب النتائج هو الله. المطلوب منك أن تشتغل بالله. الله كل ليلة يناديك وأنت مكروب، والله يقول أمن يجيب المضطر إذا دعاه، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. لن يجيب المضطر ويكشف السوء في آن واحد إلا الله جل جلاله. يا شباب أشهد إن سيف أخذها وتناولها وعاش معها وتدبرها تمشي الأيام ويقوم الليل. كنت أقول له حبيبي الغالي والله لا أملك لك أي شيء، لا نفعا ولا ضرا، لكن القرآن موجود، الحل موجود. الله يناديك كل ليلة، دعواتك الله لن يضيعها. صدى صوتك في الأرض يسمع في السماء، الله ما بيضيعك. بس اربط حزام الإيمان وأنت تدعو الله، خلك موقن إن الله بيفرج عنك، إن الله بيرتب لك مخرج. بس متى يرتب لك مخرج ما لك دخل. الذي يرتب كل شيء هو الله. أنت ابدأ الآن، الله سيتم لك ما بدأت. وفعلا يا شباب مشى وعاش مع هذه الآيات تقريبا قرابة أسبوعين. كم مع جوال في السجن. واحد من الشباب قال أقول لك جانا خبر اليوم الثلاثاء الصباح، تعرفون القصاص إما الثلاثاء أو الخميس أو الجمعة، الثلاثاء أو الخميس. الشاهد يا أحبتي قال واحد من الشباب سمعنا أن سيف اليوم حكم عليه بالقصاص، جانا خبر. أرسلت لسيف وتقول لك زود في الجرعة شوية، اسمع لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، دعوة ذنون. قال أبشرك باقي، أنا أشهد أنه باقي، والذي يرتب النتائج هو الله. إيوه عاش معه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. طيب يونس بن متى حينما همس هذه الهمسة وش قال ربي بعدها؟ فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وقال صلى الله عليه وسلم يا شباب افرحوا من دعا بدعوة أخي ذنون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، إلا أجاب الله دعوته، سواء مكروب أو غير مكروب. احفظها، اكتبها في قلبك، اكتبها في مشاوير حياتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. عاش معها ومع قصة أيوب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أنا بشرك والله أنا تأجل الحكم، من اللي أجله؟ إنه الله جل جلاله، إنه الله. تاه لبي وذاب قلبي لربي، تاه لبي وذاب قلبي لربي، فهو حبي وسلوتي وحياتي. تاه لبي وذاب قلبي لربي، فهو حبي وسلوتي وحياتي. يا منى خاطري وسلوى فؤادي، يا منى خاطري وسلوى فؤادي، ليس إلا إلى رضاك التفاتي. منك حولي وقوتي واتكالي يا نصيري، يا نصيري فلا تكلني لذاتي. يا غياث الملهوف، يا غياث الملهوف من
كل كرب يا معينا للمرء في المعضلات. اهد قلبي يا خالقي وارض عني، اهد قلبي يا خالقي وارض عني، الرضا منك منتهى الأمنيات. اللهم ارض عنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. قصة سيف ما انتهت يا شباب، لكنها سارية المفعول. الآيات تمشي، والعيش مع القرآن، واللي يعيش مع القرآن كل يوم يفرح من جديد، لأنه يعلم أن هذا القرآن أعظم أدوات العيش في هذه الدنيا، مضاد حيوي لكل فيروسات التعاسة والشقاء التي تمر على قلبك. والله في الزمن المخيف المزعج المتغيرات الشهوات والفتن أنت تهرب إلى القرآن، تفتش عن حل في القرآن. عندك شهوات تفتش في قصة يوسف، يجيك رابط في جوالك، ولا حاشاكم يا شرفاء أي علاقة محرمة، أنت تصرخ كما صرخ يوسف. وغلقت الأبواب، غلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله، قال معاذ الله. أنت تقولها أي شهوة، أي شيء يزعجك، أي شيء يقطع طريقك إلى الله، تقول بأعلى صوتك معاذ الله، وأنت في غرفتك المتواضعة لوحدك، وأنت لوحدك والجو لك، تقول معاذ الله. وحينها أبشر بالسعادة، أبشر بالثبات، أبشر بالأنس. حبيبي الغالي، تمشي وتمضي الأيام، الشهر الأول، الشهر الثاني، وما زال سيف يعيش مع تلك الآيات، آيتين في سورة الأنبياء وآيتين في سورة الزمر، وكل القرآن شفاء ورحمة. لكنك أنت تفتش في القرآن عن ما يناسب حالتك وكربتك ومعاناتك، هكذا حتى تعيش مع القرآن، حتى تأتي تلك الساعة التي قد قضاها الله سبحانه وتعالى. والله يقول إني صليت ذاك اليوم تقريبا بعد 2 أو 3 شهور، وهو يعيش كل ليلة مع القرآن، كل ليلة دمعة جديدة، كل ليلة دعوة جديدة، كل ليلة همسة جديدة، كل ليلة يفرح بالله، يسعد بالله، يأنس بالله. سألتكم بالله، أليس الله شكور؟ أليس من يقترف حسنة يقول الله نزد له فيها حسنة؟ أليس الله يسمع أنينك بيخليك؟ ما بيخليك. أليس الله يقول وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. قد يكون لم يبقى بينك وبين الله يفرج همك أو يغفر ذنبك أو يجنبك الفواحش والفتن والمخدرات والمنكرات إلا أن تدعوه. الله بيفرج عنك، بس تقدم خطوة شوية. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا. شفت ما أكرم الله؟ شفت ما أرحم الله؟ شفت كيف ربي يناديك؟ شفت أن لك ربا رحيما وسعت رحمته كل ذنب وكل شيء وكل هم وكل غم. سبحان الله يا شباب. يقول سيف عشت مع تلك الآيات، يقول سبحان الله كل ما جانا داعي السجن يذكرنا بقصة شيخ الإسلام، أنا جنتي وبستاني في صدري. والله يا خالد إن جنتي وبستاني في صدري وأني في سعادة لا أعلمها إلا الله، والله ما كأني في سجن. حياة ثانية. صح أن الواحد يبغى الحياة، يبغى يخرج، لكن والله إن الله قذف في قلب السعادة والطمأنينة. حتى أبويا كان يدق علي
قال يا سيف أبشرك يا ولدي حصلنا واسطة. قلت أسألك بالله يا أبويا لا بقى تشغل نفسك يا أبوي، لي موعد مع الله، أنا لي شهرين تقريبا أو 3 أشهر وأنا مع القرآن ومع الله. تعرف بكل تعلقات الفطرة الأب يبغى يقف مع ولده، لكنه ولد صح إن قضاء الله وقدره يمضي، لكن هكذا القلوب إذا عرفت الله يا شباب. أنا ما طالبك والله تكون عابد زاهد، لكني أطالبك وأطالب نفسي أن نعيش مع القرآن، أن نسلم أرواحنا وقلوبنا ونفوسنا لهذا القرآن. حبيبي الغالي، تنتهي أحزانك مع القرآن زي ما انتهت مع سيف، حتى لو حكموا عليك بالقصاص بكل هدوء بكل أدب. من اللي حكم عليك؟ قاضي على عيني وعلى راسي، وأسأل الله أن يسدده وأن يفتح عليه وأن يعينه، لكن يبقى القاضي بشر ويبقى الله هو الله. الذي يدبر الأمر من السماء إلى الأرض هو الله، الذي يفتح لك أبواب الأمل هو الله، اللي يرتب لك النتائج التي تفرحك أنت هو الله. لكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. يقول والله صليت الفجر، أنا اللي صلى بالشباب الفجر، فقرأت في الركعة الأولى وأيوب إذ نادى ربه في سورة الأنبياء، وفي الركعة الثانية قرأت أليس الله بكاف عبده، أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه. حبيبي القرآن بلسان عربي مبين الكل يفهمه. ويخوفونك بالذين من دونه، إذا جاك واحد يشغلك يهددك يقلقك بمن هو أقل من الله، أصلا والله ما يستحق أنك تعطيه مساحة للتفكير، أصلا هو أقل من الله. لكن من جاءك يخوفك بالله، لا والله طأطئ رأسك واسبح لدمعاتك أن تسيل، واعلم أن الله جل جلاله في تلك اللحظات التي تطأطئ فيها رأسك إن الله سيكافئك عليها، لأنك تخاف الله. وفعلا يقول سبحان الله صليت الفجر، طلعت العسكري جاء، عرفت إن في شيء، عرفت إن هذا اليوم الله يرتب لي شيء. يقول سبحان الله الشباب معي في العنبر يسلمون علي يبكون. طيب وش دخلكم تبكون عشان ايش؟ يقول أنا في تلك اللحظة ربط الله على قلبي رصيد العبادة يا شباب، رصيد الدعوات، رصيد الدمعات. نعم هو أخطأ لكنه عاد، لكنه أفرح ربه. الذي يفرح ربه الله سيفرحه، لأن الله شكور. الشباب والله يا بعضهم يخنقني، يبكي بكاء الأطفال، وأنا في تلك اللحظات والله إن الله ربط على قلبي، وكأن الله يبغى يسليني لآخر لحظة. كان معي صديق وفي وهو المصحف كان في جيبي، يقول والله إني مكلبش، زولي مكلبشة. سبحان الله قبل البوابة ويفتح العسكري البوابة، قال كأن الله يقول افتح المصحف. يقول فتحت المصحف فوقعت عيني على آية في سورة الرعد، وهي قول الله تعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذه الربط على القلوب. ترى ربي ما يربط على قلبك إذا أصبح قلبك كقلب أم موسى ولدها بكل تعلقات الفطرة وترميه في البحر، وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها. ربط ربي على قلبك. إذا علم الله من قلبك اليقين والتوكل وأنك عبد له، تراك عبد ابن عبد ابن عبد، والله أنك ما تملك لأن تكون عبدا لله. وين تروح؟ أين تسير؟ أين تطير؟ أنت عبد حبيبي الغالي، وجمالك أصلا
وحياتك الحقيقية أنك عابد لله أصلا، لأنه يكون لك حياة السعادة لهذه العبادة، والحياة الطيبة والصلاة، وترى الدين متعة، والحياة الطيبة تليق بك ونخوك. اي نعم، سيف عاش مع تلك الآية ورجع المصحف في جيبه. الله يا أحبتي، إن الله معك، وأنت في حزنك، في همك، في غمك، وأنت البعيد عاصي وتعصي ربي، أنت لست لوحدك، الله معك، الله يشوفك، الله يراقبك، وأنت مهموم ما حد يدري عنك، الله معك وهو معكم أينما كنتم. الآن معنا بهذه الساعة الله جل جلاله ينزل إلى السماء الدنيا. يا الحفاوة، يا الكرامة ونخوك. يقول مشيت مع العسكري والله ما كأني رايح ساحة قصاص، ربط الله على قلبي، شرح الله صدري. قصة شيخ الإسلام أنا جنتي وبستاني في صدري، والله جنتي وبستاني في صدري. لما وصلنا إلى مدير السجن يقول كان رجل عاقل متفهم، قال لي يا سيف اكتب وصيتك. يقول تبسمت في وجهه ابتسامة الراضي، بس ما حد يدري عما في قلبي من حب وحسن ظن بالله جل جلاله. قلت بخلي عمي إن كان بده يتجمل يسوي لي مسجد بعد وفاتي، وما علم. يقول والله اني اقولها ودي اجبر بخاطره، لكني اعلم ان الله يرتب لي شيئا اخر. يقول ركبت الباص، والله ما ركبت الباص ولا خطوت خطوه الا في خطوه اقول لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. وفي الخطوه الثانيه أليس الله بكاف عبده، سيكفيك سيعطيك، إنه الله. لكن ما عرفنا الله. كم هي مكانة الله في قلوبنا. أعذب كلمة، أحسن كلمة، كلمة الله يا جماعة. يا ليتنا عشنا معها وتأملناها زي ما عاش معها سيف اللي كان مكروب وحكم عليه بالقصاص. يعني كل الأشياء الأرضية يعني بيقصون بك، خذها ولا خلها، لكن ربي يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. يقول ركبت في الباص وماشي إلى ساحة القصاص وأنا أردد لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، وأستشعر وأصدق وأؤمن أن الذي استجاب ليونس سيستجيب لي، وأن الذي كشف الضر عن أيوب سيكشف ما بي، وأن كفاية الله وعناية الله لي إذا كنت صادق. وفعلا ورب الكعبة إن الله ما تخلى عنه. قال وصلنا إلى ساحة القصاص، فتح العسكري الباب، أول شخص وقعت عيني على عينه أبو المقتول. يقول والله لو بيده ياكلني يذبحني، لو بيده هو يذبحني. قال فتبسمت في وجهي ابتسامة الراضي كأني أقول أليس الله بكاف عبده. ربي يعلم صح نزغني الشيطان لكني أدافع عن عرضي. الشاهد يا أحبتي ما علينا من تفاصيل القضية. يقول وأنا متجه قدامي الردمية وأنا أتمتم بلا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأليس الله بكاف عبده. يقول سبحان الله الجو ذاك اليوم مغيم. يقول ربي يرتب لي شيء. هكذا الله الذي يعرف الله يا شباب لا يعرف اليأس. اللي يعرف الله حق المعرفة والله في ساعات العسرة يتبسم، في ساعات الشدة يفرح بالله من جديد، بل يتذكر فرحه بالله في إنساء ألمه. قلوب تعرف الله، قلوب ليس فيها إلا الله. يقول أنا ماشي وقدام الردمية وأنا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يقول والله أني أتمتم من عند الردمية وأذكر الله وأتمتم وأهمس بهمسة يونس ابن متى، وربي هو مقلب القلوب
الله هو مقلب القلوب يا شباب. يقول سبحان الله، كأن الله يريد أن يرتب لي فرجا. أنا أدعو في هذا المكان وربي سبحانه قذف في قلب أبو المقتول الليونة اللي قبل شوية يبغى ياكلني، الحين يتغير، الحين يلين قلبه غصب عنه، لا بقوتي لا بذكائي، لكنها بقوة الله، بثقتي بالله، بحسن ظني بالله سبحانه وتعالى. يقول لحظات حاسمة كانت الغترة على عيوني، يقول هزيت راسي قلت يا عسكري أعطني المصحف. يقول ناظرت طاحت الغترة فإذا أبو المقتول ورايا، فوقعت عيني على عينه فإذا بتلك العينان تذرفان. قذف الله في قلبه الرحمة والسكينة. الرحمة الآن، الرحمة حبيبي، وأن تدعو الله ربي يرتب لك النتائج حتى مع من هم أعدائك وخصومك. الله يرتب لك النتائج على ما تحب أنت. قال والله إن الله يرتب لي الآن شيئا آخر. رجعت لحظات حاسمة، الناس يطلبونه، اللي جاب شيك ب3 مليون 4 مليون، هذه كلها في التراب. يبقى الله هو الله. بعد ما رجعت وشعرت أن تلك العينان تذرفان، قلت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أسمع صوت من ورايا يقول أشهدكم يا حاضرين أني أعتقته لوجه الله. شفت كيف حبيبي الغالي؟ شفت ما أعظم الله؟ شفت كيف ربي يرتب لك النتائج كما تحب أنت؟ بس اتق الله يجعل لك مخرج. صل كما أراد الله، ترفع فوق شوية. المنكرات، المعاصي، المخدرات لا تليق بك، أنت أرفع وأزكى منها وأطهر. شوف هذا الرجل كيف غير الله حياته، كيف الله فرج عنه. والله يا أحبة تواصلت معها بعدها، قال أقسم بالله يا خالد يا هذه الآيات أنها صنعت المعجزات، لكن القرآن لو أنزله الله على جبل لتصدعه جبل. فكيف قلبك وقلبي الذي لا يتحمل نسمة هواء؟ شباب الحل موجود، الصلاة ملجأ. سؤال، كيفك في صلاتك؟ أنت الذي يجيب، أنت عرف الناس بها. ترى مواعيد 5 احترمها مع الله. أصل اللي يحترم مواعيده مع الله حياته غير، نفسيته غير، قلبه غير، مستقبله غير. كل ألوان السعادة وأبواب السعادة مشرعة أمامه ويدخل منها. لكني أقول لك حبيبي الغالي، استعن بالله، اربط حزام الإيمان، عش مع القرآن. أنت ما أنت مسجون، أنت تتمتع الآن بنعمة الحرية، لكني أخشى أن قلبك مسجون، مهموم، مكروب. أنت السبب. إذا كنت شقي في حياتك وأنا أخوك لا تلوم أحدا، أنت أعرف الناس بنفسك. زاحم كل الشهوات، تذكر أن الجنة تناديك، تذكر أن هناك سؤال، لماذا يجب أن أعيش محروم من بعض شهواتي ورغباتي؟ الجنة تناديك، أنت على موعد مع الله بعدين. حبيبي الغالي استيقظ من غفلتك. كلامي والله ليس عتابا لك، ليس اتهاما لك بالتقصير، لكني والله أني لا أرضى لك إلا جنة عرضها السماوات والأرض. هناك في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ونخوك يجب أن تفهم، ونخوك ما أبغى أطول عليك، لكني أبشرك انتظارك في هذا المكان الله إن الله يدخرها لك أنت. أسأل الله أن يجبر كسرك وأن يرفع مقامك. مع ذلك زاحم كل الآلام، يريد أن تغشاه الرحمة، ليس غريبا عنه. أسأل الله أن يمتع بصحته وعافيته. حبيبي الغالي أنتم كفوا وانعموا مطليق، بل أنتم أتدرون من أنتم؟ أنتم وصية محمد صلى الله عليه وسلم حينما قال أوصيكم بالشباب خيرا. غصب عني أقبل كفك ورأسك استجابة لوصية محمد صلى الله عليه وسلم. أنت تستحق، أنت رقم صعب، أنت لحم مر، أنت عظما يبس. استعن بالله، أنت حفيد يوسف، أنت ستسير على خطى يوسف. أغاني وسمعت، صلاة وتهاونت، عقوق ووقعت في العقوق،
مخدرات وأخذت، وبعدين إلى متى؟ اسأل نفسك إلى متى؟ يجب أن تفهم يا عيوني يا حبيبي الغالي، ترى دخول الجنة صراع. صراع بين ماذا؟ يقول الله ومن أصدق من الله قيلا. ودخول الجنة صراع بين إيش؟ بين حسنات وسيئات. يقول الله والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة. ما هي عقبى الدار يا رب؟ جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. اسمع الحفاوة، تأمل المشهد. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. ليش يا ربي؟ سلام عليكم بما صبرتم، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. الجنة تناديك. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. الجنة تناديك. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. بالله يتأمل، بالله يتفكر، بالله يسرع بخيالك. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. تأملت أهل الجنة وهم يتساءلون. تأمل يتساءلون أهل الجنة في الجنة يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. وش اللي دخلكم النار؟ أول سبب قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. الجنة تناديك. استعن بالله حبيبي الغالي. أختم وأقول أليس الله يقول ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل وطال عليهم الأمد
محمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. أليس الله يقول الله يريد أن يتوب عليكم، الله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الله يقول وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. بل الملائكة يدعون لك أيها التائب أيها المؤمن. والله ما هو كلامي، والله كلام الله. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. اسمع البشارة، ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. عشانك تبت، عشانك غيرت حياتك، عشانك بدأت تقرر أن تعود إلى الله وإلى الصلاة، عشانك قررت أنك تبعد كل سيدي ولا كل أغنية في جوالك ولا كل رابط ولا كل علاقة محرمة. الملائكة يدعون لك عشانك تائب، عشانك أواب. أسألك بالله تحرم نفسك من هذه الدعوة من ملائكة لا يعصون الله ما أمرهم، عشانك تبت، عشانك حبيب الله، عشانك أفرحت ربي. أسألك بالله وش اللي يمنعك؟ أنت أقوى من الشيطان. إن كيد الشيطان كان ضعيفا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. اللي اختار ربي لازم يضحي ويقول إني ذاهب إلى ربي. متى ستذهب؟ الآن تذهب، الآن تعود إلى الله، الآن تفرح ربك، مو عشاني لكن لله سبحانه وتعالى الذي أطعمك وسقاك وعافاك، واللي فضلك على 17 مليون أصم في العالم، واللي فضلك على 45 مليون أعمى في العالم. هو الله جل جلاله. ألا يحب؟ ألا يستحق أنك تترك كل شيء عشانه؟ بلى والله يستحق. لو طلبتك، لو قبلت كفك ورأسك بتستحي مني وطلبتك أي شيء في سيارتك في جوالك امسحه عشاني، بتستحي مني. فكيف بالله، فكيف بالله الذي يبدد أشجانك بل يبدد كل سيئة إلى حسنة. تكفى أخوك، أفرح ربك وقل إني ذاهب إلى ربي سيهدين. أبشرك والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أبشر بالخير ونفوك، تكفى نفوك. بعد هذه الآيات وهذه المواعظ استجب أنت. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. تعالوا نأخوكم، اسمحوا لي في 4 دقائق اسمع لي يا زايد. شباب
اسمعوا لهذه القصة بالله. عندنا جهة النماص كان في مكان زي الممشى زي الممر يفرون فيه الشباب، وفي شاب طلع من تهامة، ترى طلع ما يبغى يسمع المحاضرة، ترى ما طلع يبغى ما عند الله، لا طلع والله إنه بياع، طلع مع حشيش وحبوب، طلع وكان فيه ملتقى دعوي. الله سبحانه وتعالى طلع من تهامة غصبا عنه وغير قلبه بإذن الله. توقعوا اللي غير قلبه مشهد معين ولا حادث؟ آية واحدة غيرت قناعاته. طلع يا شباب، والحشيش في الحبوب كل شيء موجود، فسمع هذه الآية: ولا تحسبن الله غافلا، ولا تحسبن الله غافلا، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. يقول والله الذي لا إله غيره، كأن هذه الآية لي أنا، أشهد أني ظالم لنفسي، أطلع من تهامة وأعصي ربي وربي يشوفني، والله أني ظالم. لا مو بس بظلم نفسي، الشباب بعطيه حبة بيحشش يدخل جو، ها والله أني ظالم. يا شباب من شدة تأثير هذه الآية عليه يقول أقسم بالله يا الحبوب أكرمكم الله وأجلكم إني أدوسها بردولي وأتبول عليها، ما أبغى أحد يأخذها، كل شيء رميته لوجه الله. طبعا طلع بقلب ونزل بقلب. كانت أمه في البيت تخمنه، كانت أمه في البيت ما تستأمن على خواته. يدخل هذا الشاب يقفلوا الأبواب، مرة يدخل سكران، مرة يدخل ما حد يدري، أعوذ بالله، حيران لا يدري أين يسير. لكن أبشركم رجع بقلب آخر، رجع عائد إلى الله يا شباب، رجع قد أفرح ربه. واحد من الشباب تواصل معه قال والله إني عائد إلى الله وإني تائب. هذا الكلام يا شباب قبل رمضان ب4 أيام أو 3 أيام. الأم تبكي فرحا وكل تعلقات الفطرة، الأم تبغى لولدها السعادة. والله يا أبوك وأمك إنهم يفرحون وأنت في مجلس ذكر ومع الله سبحانه وتعالى. أشهد بالله يا شباب، يا أحبة، يا شباب، أدعوكم وفي قلبي لهيب. ترى وجودك في هذا المكان سعادة لك، وأبوك لو درى أنك موجود بيفرح بل يبكي فرحا. أما اللي في جلسات الظلام، اللي بعيد هناك، اللي يبغى يعصي ربي، وأنا لا أتهم أحد لكن أتكلم عن ناس بعيدين عن الله، يخلو بنفسه، يبغى يدخل جو، يبغى يروق، ولا درى أن في معاناة جديدة وفي هم جديد وفي ضيق جديد وشقاء جديد. أما هذا الشاب تغيرت حياته، راح عند أمه: يا أمي والله أني تائب. الأم تقبله، تنحني عليه: والله يا ولدي إني أتمناك هذا الشاب. يرفع راسي يجملني أمام الله أولا ثم أمام الناس. يا جماعة بدأ رمضان، تواصل مع واحد من الشباب تقريبا يوم 20 رمضان أو 17 رمضان، قال: أبشرك الله أني ختمت القرآن 4 مرات وأني في سعادة لا يعلمها إلا الله جل جلاله. يا شباب في العشر الأواخر من رمضان يصلي التراويح، يبقى في المسجد إلى بعد القيام. بعد ما صلى القيام يا شباب رجع البيت، يبغى يتسحر ويرجع يصلي صلاة الفجر. وصل عند أمه تشعر بسعادة. هذا الشاب رجع لقيمته وكرامته الحقيقية، رجع شاب سوي، لا معاصي، لا قاذورات، لا مخدرات. المعادلة العالمية إنسان زائد مخدرات لا إنسان، لكن إذا تركتها أنت إنسان سوي تستحق أن يقف معك كل الناس، كل العالم. وبعدين دخل على أمه
ترحب أمه به وتسعد به. باقي على السحور تقريبا وقت طويل، قال يا أمي اسمحي لي بروح أريح شوية صحوني للسحور. راح الشاب تائب عائد لله سبحانه وتعالى ونام. جاءت الأم تناديه من تحت تقول والله أنك تطول في القيام، تعب نفسه، أسأل الله يمتعه بالصحة والعافية. وما علمت أن هناك شيئا آخر. الشاهد يا شباب، طلعت عنده تخطو خطواتها، فتحت الباب تناديه، قربت منه تهزه، تفاجأت أنها فاضت روحه إلى الله. إي نعم يا شباب، ودع الدنيا وهو تائب. يعني عمره يا شباب قرابة 20 يوم، لكنه صدق مع الله فصدقه الله. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى لا يبقى بينه وبين النار إلا ذراع، فيسبق عليه الأجل فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. نعم هو قضى نحبه ومات وفاضت روحها إلى الله. الأم تبكي تقول والله إني أبكي على فراقه، لكني أحمد الله أن مات ولدي بعد قيام وبعد توبة. الحمد لله أن ما مات على سكر وعلى مخدرات وعلى خناء. يا شباب قصة ما انتهت بعد. يقول أحد الشباب والله إني رأيت فيه رؤيا إن لابس ثوب أبيض ومع كوب لبن ويشرب منه، وجهه كأنه ورقة مصحف. اتصلت بأحد المعبرين قلت يا شيخ هذا الشاب حديث عهد بالله توه تائب جديد. قال إن صدقت هذه الرؤيا فهذا الشاب تاب توبة خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. عودوا. والله يا شباب إني أول مذنب وأول معترف. أنا مذنب، أنا مخطئ، أنا عاصي. هو غافر، هو راحم، هو كافي. قابلتهن 3 ب3 فلا تغلبن أوصافه أوصافي. شباب هذه الساعة ساعة إجابة، والباب مفتوح والمجال مفسوح والحبل ممدود، والله ينزل إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله وعظمته. فاللهم إني داع فأمنه، اللهم إني داع فأمنه. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون، ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. اللهم أطرق المذنبون من جلال هيبتك، وخجل العاصون حياء من مراقبتك. اللهم تعلم عيوبنا فاسترها، وتعلم ذنوبنا فاغفرها، وتعلم حاجاتنا فاقضها. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مغيث اللهفات، أصلح شباب المسلمين عامة، والشباب الحاضرين خاصة، والشباب الحاضرين خاصة. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم من كان منهم مهموما اللهم فرج همه، اللهم اشرح صدره، اللهم اغفر ذنبه، اللهم أسعده سعادة الدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم، ذنوبنا إليك صاعدة ورحمتك إلينا نازلة. اللهم عاملنا برحمتك فأنت أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، اقض الدين عن المدينين،
واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم برحمتك المسلمين الميتين. اللهم من صدق في توبته وغير حياته وواقعه وأقبل إليك، اللهم أقبل عليه، اللهم أقبل عليه، اللهم أقبل عليه، اللهم اغفر ذنبه، اللهم اشرح صدره، اللهم تول أمره يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم يا من لا يهزم جنده ولا يخلف وعده، اللهم انصر إخواننا المرابطين على الثور، اللهم سدد رميهم، اللهم صوب رأيهم، اللهم تول أمرهم، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم احفظهم من كل جنب وادفع عنهم كل كرب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق رجال أمننا، اللهم أعنهم، اللهم تول أمرهم، اللهم أسعدهم بما يحبون يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقض مآربهم، اللهم فرج همومهم وزدهم قوة إلى قوتهم يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا يا جبار السماوات والأرضين، عليك بالحوثيين وأعوانهم وأحزابهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم صدع بنيانهم، اللهم زلزل عروشهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم في الأرض راية واجعلهم لغيرهم عبرة وآية. اللهم سلط بعضهم على بعض يا جبار السماوات والأرضين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم وسلم على حبيبنا محمد. عذرا إن طولت، عفوا إن قصرت يا شباب، لكن والله إني محب فلا تلوموني، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والشكر لإخواننا في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد في هذه المحافظة المباركة، وصلى الله يتقبل منا ومنكم، وصلى الله على نبينا محمد.